السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة أنا بتكلم عن حادثة أليمة حصلت تحت بيتنا في العباطي، محافظة بورسعيد. النهاردة نازل من البيت ولقيت مشهد صعب. المشهد ده عبارة عن حصان ماشي في الشارع، وفجأة واحدة اتكهرب. كل ده كان قدامي، واتسعك صعكة جامدة من عمود في الكهرباء. اتكلمنا عليه كتير ونشدنا عليه بتوع الإنارة كتير، ومفيش حد بيهتم، مفيش حد بيتكلم. وأهم حاجة عندهم يجوا على الناس الغلابة ويجوا عليهم كتير وظلم، ويقولوا لهم فين فلوس الكهرباء وفين فلوس مش عارف ايه. لكن مفيش اهتمام بالكهرباء خالص في الأبوطة عندنا. لازم الفيديو ده يوصل للمحافظ عشان يشوف المهزلة دي. ويا ريت المحافظ يهتم بالقبوطي شوية، يهتم بالقبوطي شوية، لأن القبوطي بايظ خالص. القبوطي خربان يا محافظ بورسعيد، القبوطي خربان مش زي ما انت متوقع وزي ما بتطلع في التلفزيونات تقول ان القبوطي جميل وان بورسعيد جميلة. لا، في حتت في بورسعيد انت ما تعرفش عنها حاجة اصلا. ده غير مصنع سينمار اللي مدمر القبوطي عندنا ومموت اطفال كتير. ماشي، المفروض انتوا تفوقوا للكلام ده وتشوفوا الحاجات ديت وتراعوا الناس اللي في القبوطي وتراعوا البلد ديت، لان كده حرام وكده ظلم وما ينفعش، وربنا ما يرضاش بالظلم. يا ريت تشوفوا حاجة عشان العمود دوت كده. لو طفل عدى ومات، المشكلة هتبقى مع مين؟ هنحاسب مين؟ مين اللي هيتحاسب في الكلام ده؟ حرام، حرام، ده أرواح. يا ريت، يا ريت الكلام ده يوصل ليكم وتفهموه وتطبقوه عندنا في القباطي. يا ريت عشان كده حرام. كفاية بقى، كفاية، ارحموا الناس، كفاية ظلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ايوه كده، جنب العمود كده اهو. انا عارف ان انت زعلان من ابو غالي على المنظر بتاع والله انا عارف ان انت زعلان. هي منطقه هي الحاجات هم جايبين العمود ديك النار برضه سامع راسه العمود ده موت له ثلاثه من اللي هو